definieren aus. Ja, was darf mich? Und was reden wir einfach in YouTube, ich gebe Voilà. Was da geht? Ich krieg Bedeck. Jalla, jalla. تعال يا عبد الله وري له السمكة يلا ناصر 3 2 1 يلا ها ارقص يلا ارقص ارقص سكوت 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 بتعمل ايه يا نوز؟ بتجيب ورده الموزه بتاعتك؟ واوا وجعتك؟ انت بتقولي ايه؟ استنى انت بتجيب ورده عشان الموزه بتاعتك؟ بس يا نوز بوظت الورد بتاع الفندق يا نوز يلا روح البحر يلا يروح البحر يلا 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 روح روحوا البحر يلا اجري ترجم طيب بتقول ايه ويا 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 انت عامل ايه انت عامل ايه يلا يلا روح البحر هنا يلا يلا اجري
البطة اجري هاتها، يلا يلا اجري ناسي اجري يلا يا خرشي. يلا روح البحر يلا باي. اتوحشني مش قادرين نلم نصر من البحر. خلاص بطة ماشي. رايح فين؟ ايه؟ رايح حلو تجيب البطة؟ اه راحت فين البطة؟ نانا تعالي يا نونا بيعكس الحق وبيعكس بنت. ناصر بيعكس بنت يا اختي. انت بتعكسها مش عيب؟ عيب عيب تعكس النونا، عيب تعكس النونا. تتجوزها؟ نونا بيعكس النونا. باي تعالي يا نونا، يلا تعالي يا نونا.